ها عين عمر. 2000 دينار شنو راح تعطيني بيها؟ بيض وعروق ب 2000 دينار. واعطيك تشريب مال كسور ب 2000 دينار. كم مني 500 اعطيك هذا الماعون. هذا باقي لك. باقي له دين. كم مني 1000 اعطيك مخلمه. وتنزل هاي المداراه كلها ببلاني بقنبر علي قريب على المدرسة المحمدية. بيض عروق double، مخلمه double، مخلمه سعرها 3000. هذا تشريب مال كسور. هذا سعره 2000 دينار. صبوع ب 2000 دينار. 180 يكون 3000. ب 3000 دينار. اليوم ريوقنا راح يكون يم مطعم وسام، مكانه قنبر علي يم المدرسة المحمدية، في نفس الوقت مقابله راح تكون قهوة ابو حميد. الريوق الشعبي العراقي، الريوق راح يكون 2000 دينار، نفس الوقت نظيف ورخيص هو. باقي له زين. هذا خير نفر باقي.